جايز هالبارتي رح تكون طويلة، فخلونا نبلش بلا انترودكشن. بالعادة بيكون عنا كذا راوترز موصلين على بعض، يعني بيكون عنا كذا طريقة لنوصل من نتورك على التاني. تخيلوا معي انتو ببيروت وبدكن تروحوا على بشرة. لتوصلوا على بشرة عندكن كذا طريق، يعني مثلا فيكن تبلشوا تاخدوا الاوتوستراد وبعدين تاخدوا طريق فرعية. فيكن تطلعوا على طرابلس ومن هونيك تروحوا على بشرة. فيكن كمان تطلعوا من ميل التنورين، وحتى بس توصلوا على قضاء بشرة في عندكن كمان كذا طريق فيكن تاخدوها لتوصلوا على بشرة. ليقرر الراوتر الطريق بيعمل شيء اسمه Path Determination and Switching Functions. رح فسر أكتر. خلينا نبلش بالكوش 3. عنا الاي بي او الانترنت بروتوكول. بهالكوش في عنا اللاير 3 ادريسز اللي هن السورس والديستنيشن ادرس، وهودي ما بيتغيروا ابدا على الطريق. يعني بالروحة من السورس على الديستناسيون او بالرجعة ما بيتغيروا ابدا. يعني ولا راوتر بيشيل الادرس اي بي ديستناسيون او الادرس اي بي سورس وبيحط تبعيته محلها او اي ادرس اي بي تانية. ننزل على الكوش 2. بهالكوش عنا اللاير 2 ادرسز اللي هن السورس والديستنيشن ادرس. عم نحكي اكيد عن الماك ادرس، وهيدي بتتغير من النتورك للتاني. هلا اذا في كذا طريق بيوصلوا على النتورك التاني مثل ما حكينا باكزامبل بيروت بشرة، الراوتر حسب اي راوتينج بروتوكول عم بيستعمل رح ينقي افضل طريق ليوصل على الديستنيشن. بالعاده البروتوكول بيعمل كالكول لشيء اسمه مترك لكل طريق، ويلي عندها اوطى مترك بتكون هي البست باث. تعالوا نحكي شوي عن هالمترك وكيف بينعمل له كالكول. مثلا المترك في يكون عدد الهوبس بين الراوتر والديستنيشن، يعني قديش في عدد راوترز رح يمرق فيهم الباكي قبل ما يوصل على الديستناسيون. كل ما كان العدد اقل كل ما كان المترك اصغر، يعني كل ما كانت الروت احسن. عم نحكي بالتحديد عن الار اي بي او الراوتينج انفورميشن بروتوكول. هلا اوقات الاوتوستراد بيكون مسكر عجقه وعالم فوق بعضها. صحيح المشوار من بيروت لبشرة اسرع اذا بتستعملوا الاوتوستراد، بس اذا مسكر والطرقات الداخليه فاضيه يعني رح يكون فيكم توصلوا اسرع حتى لو عدد المفارق كان اكثر وحتى لو الطريق اطول. نفس الشيء بالنتورك. اوقات بناخد المترك هي الباندويث. هلا ما رح فوت كثير بالتفاصيل، بس بشكل سريع الباندويث هي سرعه او الكارينج كاباسيتي تبع اللينك. هون المترك بينعمل لها كالكول حسب اي روت هي اسرع ليوصل الباكي على الديستناسيون. عم نحكي عن الاو اس بي اف او الاوبن شورتست باث فيرست، بس بعد فيه كتير ديتيلز هالبروتوكول ورح نحكي عنها بالابيزودز اللي جايين. طيب هلا شو بيصير اذا طالعين من بيروت على بشرة والاوتوستراد والطريق الداخليه عندهم نفس المترك، يعني اثنيناتهم قد بعضهم؟ ايها بتكون البست باث؟ إذا أنتوا طالعين جروب 10 سيارات على بشرة، يمكن الأفضل بهيك ظروف تروحوا 5 سيارات على الأوتوستراد و5 سيارات على الطرقات الداخلية. أتليست هيك الروتر بيفكر يعمل. يعني الراوتر رح يصير يبعت باكت على أول طريق وباكت الثانية على ثاني طريق. بيعمل نوع من اللود بالانسينج إذا بدكم بين الإيكوال كوست انترفيسز. بعد ما خلصت الابيزود 1 بعد عنا شوية انفو زيادة نعرفهم. خلونا نحكي عن الباث ديترمينيشن والسويتشنج اللي هن تو فانكشنز من الباكت فوروردينج بالبارت 11. لاقوني.